الجمعة والسبت ان شاء الله. كاين هذو les sacs راهم promotion ب 150، فيهم les modèles هايلين، فيهم كامل les couleurs. كل حاجة المليحه ال sac اللي تديه كاين الخمار اللي زيو، سما chaque modèle عنده la couleur تاعو. كاين les modèles هذا، كاين هذا الموديل ثاني جانا بزاف même الخمار، وكاين زيو باهي بزاف. كاين الموديل هذا ثاني، les couleurs راهم disponibles بنات، كاينين les couleurs كامل. كاين هادو ثاني، هذا الموديل مشينا بزاف parce que كبير، يهز سما يهز الحوايج، même باهي بزاف، فيه les couleurs ثاني سوا couleurs هايلين. كاين هذا الموديل ثاني، هذا كامل راح يكون ان شاء الله 150 للجمعة والسبت. bye bye.